صافي يلاه بداو كيطلعوا لي فيديوهات ديال هيام انا حامله وكتلوم في الملك. اختي راه الملك والد جوج، مالي والد جوج، واحد جوج ومالك. ماشي انت كتمشي تحلي رجليك وفي الاخر تبقاي تعيطي وا محمد السادس. واش بغيتيه يجي يدير لك؟ اش بغيتيه يجي يدير لك؟ راه ماشي معنية كنعس مع راجل يعني خاصني نحمل. راه ماشي، الانسان راه كياخذ الاحتياطات ديالو. الانسان ماشي ما غاديش ينعس لا كان راجلك حلالك، ولكن ماشي اي نعسه حمله. راه ماشي نبقاو حنا نبرزو في الاخر ومحمد السادس. واش الملك قال لك حلي رجليك وبقاي تحملي وتبرزي؟ هاد السيدة هادي بصح راها مريضه، راه بصح راه حنا كاملين متفقين انها مريضه، خاصها تعالج. ماشي خاصها تكون ام راه دور، راه مسؤوليه، ماشي غير كنعس وكنحمل انا انتي راه حلال انك طيحي بنادم. هادشي اللي كيجيني انا. غادي نهضر مع هيام وغنطاكيها نيت باش تشوف هاد السطوريات هادو، حيت خاصها شي شوية تفيق، خاصها واحد التصرفيقه، واحد الهضرة بواحد الطريقة باش انها تفيق. شتي انا هاله، طاطا هاله، قادرة اليوم نخلص لك انك تدخلي l'hôpital privé. شتي هادوك اللي غتمشي يعالجوك، هادوك مراض اكثر منك، باش تكوني عارفه الحياه. انا راه hypnothérapeute، هذا هو المجال ديالي، سمعتي؟ غتمشي l'hôpital اللي هادشي اللي كتسناي انت مساعده، انك في اكتئاب وفي حاله هستيريه وحاله انهيار عصبي وهذا، غتدخلي l'hôpital غيدقوا لمك لي باري، غتبقاي كتقرقبي. شتي ولادك ما غتبقايش عاقلة على سمياتهم. شتي والله ما تجمعي راسك كمراه مغربية وفي اكتئاب وفي حاله هستيريا وتنوضي وتخدمي على راسك وتربي ولادك وتكوني ام صالحه. والله ما ديري هاد الخدمه، ما كاينش شي واحد غيجي يديرها بلاصتك. انت كتسحب راسك انت كتسناي ليا وقيله شي كوكب ينزل عليك والناس يعاونوك والمساعدات ويخرجوك من هاد الحالة لحاله اخرى. هاد الخدمة خاصك ديريها انت مع راسك، والله ما ديريها انت ما يجي شي واحد يديرها معاك. راه غنقدروا نتفاهموا الاكتئاب وغنتفاهموا الحالة الهستيريه، وماشي مشكل تخوري الهضرة وتقولي شي هضره اللي ما كايناش، هادشي كامل ندوزو. لان اختي راه فاش كنكون في حاله هستيريه راه ما كنحلش live. واش انت يوميا في حاله هستيريه؟ يوميا انت في اكتئاب وحاله live؟ شنو تتسناي؟ دخلتي انت في واحد الحاله، وهاد الهضرة اللي خاصك تسمعيها، دخلتي في واحد الحالة ولا كيعجبك الناس يشوفوك وانت في حاله هستيريه. واش سمعتي ولا ما ولات كتعجبك؟ يعني انسان في نفس الوقت هو في حاله هستيريه وفي نفس الوقت هو عارف ان الناس كيشوفوه في ديك الحاله، يعني ولات يعني بحال ولا عندك واحد الدور، واحد الدراما وليتي كتلعبيها. هذا هضره راه بصح، راه ما كنافقكش، راه بصح انت الداخل ديالك عارفه انك كتلعبي واحد الدور ديال انسانه في حاله هستيريا وفي حاله اكتئاب، وعارفه الناس كيتفرجوا فيها وهي هكاك كتهرس. اختي راه خاصك تجمعي راسك، طفي التليفون، قلبي الدار كاملة، هرسي جد بوها، حتى حد ما يسيق لك الخبار. ماشي نضرب perruque ونخرج نسكر وندير live قدام بنادم. ما غتكونيش حسن من العيالات اللي في درب سلطان تيبيعوا المسمن وكيبيعوا الحرشه وكيبيعوا الرزيزه، وتيجيو من 8 الصباح حتى 7 ولا 8 ديال الليل وهما جالسين تحت الشمس وكيبيعوا في المسمن. ما غتكونيش حسن منهم. الا لا، راه اليوتيوب وداك الشيء اللي عندك راه كتدخلي نتيا كتشدي اكثر من مهندس دوله. اش كديروا بدوك الفلوس؟ راه المشكل ديالك هو انك ولفتي السعايه في دور انا حامل. اختي واش انت كل عام كتحملي؟ واش انت كل عام غتولدي؟ واش انت عندك الفلوس، عندك القدره، عندك un bon partenaire، انسان مزوجه به عايش معاك باش تربي انت دوك الولاد؟ واش انت كل راجل كتنعسي معاه كتحملي معاه؟ شنو دايرة جمعية ديال الاولاد؟ ما غتكونيش احسن من الطيابات ديال الحمام اللي كيحكوا كيخدموا عرقهم. ماشي انت كديري live وداخلك الفلوس وداخلك الادسنس وداخلك هادو، في الاخر انت ديما ما عندك والو. يعني راه عندك شي مشكل، يا عندك شي بليه، يا عندك شي مصيبة تديريها، يا عاجبك هذا الدور ديال السعايه اللي انت كديري. شتي المغاربة احسن شعب، واخا تعايري les pages، واخا المغاربة ديريها قد راسك، ولكن فاش كتقري انك تبدلي المغاربة كيحنوا معاك وكيتعاطفوا معاك ويقدروا يتعاونوا معاك. ولكن خاصك تباني انك بنت الناس، خاصك تباني انك درتيها قد راسك، زبلتيها ولكن مهليه في وليداتك، ها مطيبه لهم شي ميكله وكتحني ام شي والله، وتباني لنا وليتي بصح ام مغربية وفيك الحنان وفيك الرحمة وفيك شحال من حاجه. راه بنادم يحيدها من ال compte bancaire ديالو ويصيفطها لك. ولاني واش كيبان فيك انت انك تستاهلي الصداقه؟ ما كيبانش فيك اختي، راه هذا هو المشكل، ما كيبانش فيك. راه بنادم واخا يشوفك ما في اينا حاله ما يعاونكش حيت حيقتي. وصاري كل الناس كانوا كيقولوا صاري كل صاري كل، واخا هكاك معمرها ما بانت في شي live صرفقت بنتها، معمرها ما جمعت بنتها بشي شمال ولا بشي ضرب ولا شي معيار خير دير اللي دارت في الحياة ديالها. ولكن قدام الناس كتعامل البنت مع البنت ديالها بواحد الطريقة اللي مزيانه. ها ويلي عندك ثلاثة ديال الاولاد، تي ابو حاله live، شنو تتسناي؟ دخلتي انت في واحد الحالة. وهاد الهضرة اللي خاصك تسمعيها. دخلتي في واحد الحالة ولا كيعجبك الناس يشوفوك وانت في حاله هستيريه. واش سمعتي ولا ما؟ ولات كتعجبك. يعني انسان في نفس الوقت هو في حاله هستيريه، وفي نفس الوقت هو عارف ان الناس كيشوفوه في ديك الحاله. يعني ولات، يعني بحال ولا عندك واحد الدور، واحد الدراما وليتي كتلعبيها. هذا هضره راه بصح، راه ما كنافقكش، راه بصح. انت الداخل ديالك عارفه انك كتلعبي واحد الدور ديال انسانه في حاله هستيريا وفي حاله اكتئاب، وعارفه الناس كيتفرجوا فيها وهي هكا كتهرس. اختي راه خاصك تجمعي راسك، طفي التليفون، قلبي الدار كامله، هرسي جد بوها، حتى حد ما يسيق لك الخبار. ماشي نضرب perruque ونخرج نسكر وندير live قدام بنادم. ما غتكونيش حسن من العيالات اللي في درب سلطان تيبيعوا المسمن وكيبيعوا الحرشه وكيبيعوا الرزيزه، وتيجيو من 8 الصباح حتى 7 ولا 8 ديال الليل وهما جالسين تحت الشمس وكيبيعوا في المسمن. ما غتكونيش حسن منهم. لا راه اليوتيوب وداكشي اللي عندك راه كتدخلي نتيا كتشدي اكثر من مهندس دوله. اش كديروا بدوك الفلوس؟ راه المشكل ديالك هو انك ولفتي السعايه في دور انا حامل. اختي واش انت كل عام كتحملي؟ واش انت كل عام غتولدي؟ واش انت عندك الفلوس، عندك القدره، عندك un bon partenaire، انسان مزوجه به عايش معاك باش تربي انت دوك الولاد؟ واش انت كل راجل كتنعسي معاه كتحملي معاه؟ شنو دايرة جمعية ديال الولاد؟ ما غتكونيش احسن من الطيابات ديال الحمام اللي كيحكوا كيخدموا بعرقهم. ماشي انت كديري live وداخلك الفلوس وداخلك الادسنس وداخلك هادو، في الاخر انت ديما ما عندك والو. يعني راه عندك شي مشكل، يا عندك شي بليه، يا عندك شي مصيبة تديريها، يا عاجبك هذا الدور ديال السعايه اللي انت كديري. شتي المغاربة احسن شعب، واخا تعايري les pages، واخا المغاربة ديريها قد راسك، ولكن فاش كتقري انك تبدلي المغاربة كيحنوا معاك وكيتعاطفوا معاك ويقدروا يتعاونوا معاك. ولكن خاصك تباني انك بنت الناس، خاصك تباني انك درتيها قد راسك، زبلتيها ولكن مهليه في وليداتك، ها مطيبه لهم شي ماكله وكتحني ام شي والله، وتباني لنا وليتي بصح ام مغربية وفيك الحنان وفيك الرحمة وفيك شحال من حاجه. راه بنادم يحيدها من ال compte bancaire ديالو ويصيفطها عليك. ولاني واش كيبان فيك انت انك تستاهلي الصداقه؟ ما كيبانش فيك اختي، راه هذا هو المشكل، ما كيبانش فيك. راه بنادم واخا يشوفك مع في اينا حاله ما يعاونكش حيت حيقتي. وصاري كل الناس كانوا كيقولوا صاري كول صاري كول، واخا هكاك ما عمرها ما بانت في شي live صرفقت بنتها، ما عمرها ما جمعت بنتها بشي شمال ولا بشي ضرب ولا شي معيار خير دير اللي دارت في الحياة ديالها. ولكن قدام الناس كتعامل البنت مع البنت ديالها بواحد الطريقة اللي مزيانه. ها ويلي عندك ثلاثة ديال الاولاد.